السلام عليكم. غنبداو بالنموذج الاول ديال الامتحان الجهوي ديال ليكزامان ريجيونال ديال 2021. دونك كيما كتعرفوا كاين لي زيكواسيون عليهم 6 بوين، وغنبدا بالاكزرسيس ديالهم اللي هو الاكزرسيس 1. دونك غتلقاو ديجا حطيتو في اليوتيوب، وغتلقاو حتى في لا ديسكريبسيون الاسئله الورقه ديال الاسئله. Donc la question 1, résoudre les équations. La première équation, 5x moins 3. 5x moins 3 est égal à 5 facteur x moins 3 sur 5. Donc أول حاجة ملي يكون عندي les parenthèses نحاول ندير لو ديفلوبمون. إلا ما كانش غيعطيني x أو كاري ولا شي حاجة، هنا غندير لو ديفلوبمون. غتكون عندي 5x moins 3. 5 fois x هي 5x moins 5 fois 3 sur 5. وما تزربوش للحساب، كاين اللي كيحسب هنا كتبان ليا 5 كندير لا سامبليفيكاسيون منها كنتهنى من لو دينوميناتور، حيت كاين اللي كيدير 5 fois 3 15 هو صحيح، ولكن خصك عاوتاني واحد المقام وكتنسى الاختزال وكتضيع الوقت. هنا 5x راه لي بياج اختاريتهم هنا في هذا الامتحان. هنا 5x غنجيبها لهنا غتولي موان 5x. هنا عندي موان 3، هاد موان 3 غنجيبها لهنا غتولي بليس 3. 5x موان 5x ماشي 1x هي 0x. موان 3 بليس 3 هي 0. خسرت 3 ربحت 3، يعني راه التعادل. والله يرضي عليكم هنا كاين اللي كيقول لا سوليسيون دو ليكواسيون اي 0. لا، كتقول لا سوليسيون ديال ليكواسيون هي 0 الا خرجت لك x ايكال 0. واحد x ايكال 0. هنا كنقولوا كاين اللي كيقول لك نا با سوليسيون. نا با سوليسيون الا خرجت لك شي حاجه ماشي هي هذيك. اما هنا 0 كيساوي 0 راه سي نورمال، يعني ماشي شي حاجه اللي ما يمكنش. 0 كيساوي 0. اذا شنو كنديروا؟ اشنا هو لو نومبر اللي كنضربوه في 0 باش يعطينا 0 تو لي نومبر. دونك ليكواسيون admis une infinité solution، يعني ما لا نهاية من الحلول. La deuxième équation, x au carré moins 6 x moins 6 pardon, le tout au carré moins 16 égale à 0. هنا اول حاجه كاين بزاف ديال لي زيلاف اول حاجه كطيح ليه في البال كيقول ندير له ديفلوبمون. غدير له ديفلوبمون هي غدير اكس، ولكن مجرد غدير له ديفلوبمون غتخرج لك اكس او كاري، غتبدا طيح في ليكواسيون ديال دوزيام دوغري، وهنا غتلقى مشكل ما غاديش تقدر تخرجها في الاخر. اذا شنو غادي نديرو الى لا فاكتوريزاسيون. دونك on constate que 16 c'est 4 au carré. باش نخرج identité de 3 a au carré. a هو x moins 6 moins b au carré. اش كتعطيني x moins 6 a moins b facteur a plus bx moins 6 plus 4 est égal à 0. a moins b a plus b. كنزيد نبسط. موان 6 موان 4 خسرت 6 وخسرت 4 يعني خسرت 10. هنا اكس هنا موان 6 بلس 4 ماشي موان 10. الله يرضي عليكم خسرت 6 ربحت 4 يعني مشات ليا شحال 2. وهنا لو برودوي نيل ايكال 0 يعني واحد فيهم كيساوي 0. دونك اكس موان 10 ايكال 0 و اكس موان 2 ايكال 0. دونك اكس ايكال 10 ou bien x égale à 2. كنحول moins 10 كتولي 10 moins 2. donc l'équation admet deux solutions، ولا كنديرو غير هكا 2 10، ولا كنكتبو l'équation admet deux solutions 2 et 10. هنا لا troisième équation بزاف ديال لي زيليف كيوحدوا المقام هنا كيديروا لو دينوميناتور كوما، ولكن كينساو لوطخ مومبر. يعني الا درنا لو دينوميناتور كوما خصني نديرو كلشي. دونك هنا عندي 4، هنا غندير 2 فوا 2 باش تعطيني 4. دير لو دينوميناتور اللي بغيتي، المهم يكون كومان بيناتهم. دونك x plus 3 sur 4 moins
2 فوا 2 هي 4. كاين اللي كيدير هكا، هذا عاوتاني هذا خطأ. علاش؟ حيت ضرب شي غير x 5 ما ضربناهاش. اذا خصنا نديرو لي بارونتيز باش كنضربو لو نيميراتور كامل فوا 2 ايتيغال 4 هي 4 سور 1. دونك كنديرو هنا فوا 4 وهنا فوا 4. ملي كيكون عندي لو دينوميناتور كومون كنتخلص منه، كيبقى ليا لو نيميراتور. دونك كتبقى ليا x بلس 3 موان 2x. ردوا البال عليكم، راه الامتحان ما حطيتوش غير هكا، حطيتوه على حسب الاخطاء اللي كيوقعوا. كاين دابا عاوتاني اللي كيدير هكا موان 2x كيدير لو ديفلوبمون بلس 10 وكيكمل. هذا خطا. هنا كاين خطا. علاش؟ هاد الموان هذا كيحكم على هذه كلها. اذا خصني ندير 2x كنبدل ليها لو سين، 2 فوا 5 10 كنبدل ليها لو سين كتولي موان 10، حيت في الاول كان على السطر، ولكن ملي تحيد الكسر كيحكم على داكشي كامل. اذا شنو كيولي عندي هنايا؟ x موان 2x خسرت 2 دراهم ربحت دراهم، يعني مشات ليا دراهم ايتيغال 16 موان 10 غنحولها لهنا غتولي بلس 10 بلس 3 غتولي موان 3. دونك موان x ايتيغال 26 موان 3 هي 23. دونك x ايغال هنا، حيت خصني نحيد هاد الموان. كاين عاوتاني اللي كيوصل هنا كيقول لك خص هاد الموان يتحيد، غنضرب هنا في موان هنا في موان غتولي x ايغال موان 23. Donc la solution de l'équation est moins 23. Donc هذا هو الحل ديال ليكواسيون. غنمشي لا كيسيون 2 ديال لي زينيكواسيون. لي زينيكواسيون كاين فرق طفيف بينهم وبين لي زيكواسيون. كنتعامل تقريبا هنا موان 3x غنجيب هاد موان 3x لهنا غتولي بلس 3x، غير ملي كنضرب ولا كنقسم نرد البال. انفيريور 5 موان 4 هي اللي غتبدل عاوتاني غتولي بلس 4. خسرت 3 ربحت 3 هي 0. 5 بلس 4 هي 9. هنا كنوصلو هنا كنمشيو فحالنا. لا، خصنا نقولو شنو هما لي سوليسيون. كاينين دي زيلاف اللي كيقول لك لي سوليسيون دو نومبر سون لي نومبر انفيريور ا 9، يعني الاعداد اللي صغر من 9. لا، كاين اللي كيقول لك نا با سوليسيون ماشي ايكواسيون. كون كانت مثلا ايكواسيون 0x كتساوي 9 نا با سوليسيون، حيت 0 ما كيساويش 9. ولكن هنا 0 صغر من 9. واش 0 ماشي صغر من 9؟ صغر من 9. اذا ما كاينش مشكل. دونك هنا باش نوضح لكم اكثر اشنا هو العدد اللي نضربو في صفر والنتيجه صغر من 9. قول لي 100 مليون اذا ضربناها في صفر هي صفر، يعني ديما صغر من 9. صفر 4 20 20 24 100 مليار، اي نومبر ضربتيه في 0 كيعطيك 0 كيبقى صغر من 9. كون كانت عندنا هكا 0x سوبيريور ا 9 هنا غنقولوا نا با سوليسيون، حيت 0 ماشي كبر من 9. اذا هنا غنقولوا لين ايكواسيون ادمي اون انفينيتي سوليسيون. دونك لين ايكواسيون ادمي une infinity solution. وكنردوا بالله يرضي عليكم بعض المرات كيقول لك ديروا لا droite gradient لي سوليسيون. واش نطروحها هنا كاينه دونك ريبريزونتي لي سوليسيون سور اون droite gradient. اذا كنديروا لا droite gradient هذا كامل وفيه لي نومبر كاملين. هاد لا droite فيه لي نومبر كاملين من 0 حتى بلس انفيني وموان انفيني. دونك 0 1 2 3 4 moins 1 moins 2 moins 3 moins 4 etc. هنا حيت قلنا ليكواسيون ادمي انفينيتي سوليسيون يعني لا دغوات كاملو. اذا كندير هكا وهادو هما لي سوليسيون ديال لي ليكواسيون، يعني ما غنحيدش حتى شي انترفال، ما غنحيدش حتى شي فالور، لي فالور كاملين كاينين. هاد لا دوزيام انيكواسيون هنا عاوتاني كنقلبو على لو دينوميناتور كومون. عندي x بلس 2 سور 3 موان 4 غنضرب لتحت في 3 والفوق في 3 موان x غنضرب لتحت في 3 والفوق في 3 باش غيولي عندي x بلس 2 موان 12 صافي، حيت عندي لو دينوميناتور كومون كنتخلص منه. وهنا موان x فوا 3 هي 3x موان 3x، درهم في 3 هي 3 دراهم، وموان راه كيبقى موان.
غنخلي x هنايا هاد موان 3 اكس غنجيبها لهنا غتولي بلس 3 اكس انفيريور غنحول هاد 2 غادو لي موان 2 و موان 2 غنحولها غتولي بلس 12 اكس بلس 3 اكس هي 4 اكس هنا ماشي موان 14 هنا خسرت جوج ربح 12 خسرتي جوج تماركاو عليك جوج ماركيتي انت 12 يعني رابح ب 10 دونك غنديرو 10 هنا كنقسمو على باش ما نتلفوش كاع اذا نقسمو على 4 هنا وهنا على 4 علاش بوغ سامبليفي يعني الا كان شي عدد سالب راه غنقلب لوطخ يعني هادي نردو ليها البال دونك لي سوليسيون هنا لي نومبر شنو هما لي نومبر اللي هما لي سوليسيون اللي هما اصغر انفيريور ا 10 sur 4 ونقدروا نختزلوها عطينا 5 sur 2 دونك لي نومبر لي سوليسيون de l'inéquation sont les nombres غادي نكمل هنا باش يبان لكم sont les nombres inférieurs à 5 sur 2 là tel que x inférieur à 5 sur 2 ملي كنجي ندير لا droite غاديو كنديرو 0 1 2 3 moins 1 والتدريجات تيكونوا منتظمين كنمشي نقلب على هاد 5 sur 2 هي 2.5 5 على 2.5 يعني هنا واش غنلون هنا الا كنكبر منه يعني غادي كيكبر كنكبر من 5 على 2 هنا صغر من 5 على 2 اذا غادي ندير هكا كنلون هنايا انفيريور حيت قال لي انفيريور واش انفيريور او ايغال ولا انفيريور ستريكتومون اللي عطاوك انفيريور او ايغال يعني كتمشي معاهم 5 sur 2 يعني كنسد هذا هنا هكا كيمشي معاهم كل كانت مثلا ستريكتومون انفيريور هكا اذا ما غاديش يمشي معاهم غادي يمشي في العكس ندير ليه هكا اذا سا ديبون دو لا كيسيون اشنو عندكم دابا حنا حيت عندنا انفيريور او ايغال اذا غادي نديرو يمشي معاهم دونك هكا كنتعاملوا مع لي زيكواسيون اي لي زينيكواسيون l'exercice de le système هنا عندنا لو سيستيم نقدروا نستعملوا لا ميثود دو سبستيتيسيون او لا ميثود دو لا كومبينيزون لينيير لان قال لك الله يرضي عليكم ريزودر الجبريكمون ريزودر حيت كاينين 3 ميثود كاينه لا سبستيتيسيون كاينه لا كومبينيزون لينيير و كاينه لا ريزوليسيون غرافيك هاد لا ريزوليسيون غرافيك كتحسب مع ملي كيقول لك ريزود غرافيكمون algébriquement la méthode de la combinaison linéaire ou la substitution كتختار اللي بغيتي اذا هنا انا كنفضل ان لي زيليف بزاف كيفهموا لا كومبينيزون لينيير لا كومبينيزون لينيير غنضرب هنا في موان 4 باش الا جمعتها مع 4 اكس تمشي اولا نضرب في موان 3 ايغريك باش الا جمعتها مع 3 ايغريك كتمشي حتى هي باش يبقى ليا واحد لانكوني دونك اون ملتيبلي كنكتبوا الله يرضي عليكم اون ملتيبلي نضرب chaque membre les membres هما هادو هذا وهذا هذا مع هذا chaque membre de l'équation 1 par فاش غنضرب moins 3 on obtient donc كتولي عندنا moins 3x moins 3y égale à moins 105 حيت ملي كنقولوا يعني كنضربوا كلشي في moins 3 هنا الاخرى كتبقى 4x plus 3y égale à 125 دابا مزيان باردون خصني نضرب فوا moins 4 ماشي moins 3 ولا صافي ضربنا في موان 3 ما عنديش مشكل انا كنت باغي نحيد اكس ولكن ملي درت في موان 3 نحيد موان 3 y ماشي مشكل باغ اديسيون غادي نجمعو باغ اديسيون مومبر ا مومبر يعني ملي كنقولوا مومبر ا مومبر يعني طرفا بطرف يعني كنجمعو هذا مع هذا وهذا مع هذا اون اوبتيان نحصل على دونك كتمشي موان 3 y مع 3 y كتبقى لي 4x موان 3x هي x
حيت خسرتي 4 خسرتي 3 ربحتي 4 4 ناقص 3 هي 1 1 إكس هي إكس 125 موان 105 هي 20 125 ناقص 105 هي 20 ملي كنبقاو 20 كوم ناخد ليكواسيون وحده من هادو اللي ساهله هادي حيت ما فيهاش دونك غنعوضو اكس 20 وغنلقى ايكغيك ايكال 35 غتولي عندي ايكغيك ايكال 35 غنحول 20 غتولي موان 20 ايكال 15 دونك كنمشي نفيريفي في البغويون مثلا اكس فيه 20 15 20 بلس 15 هي 35 صحيحه 20 في 4 هي 80 80 و 3 فوا 15 هي 45 20 80 بلس 45 هي 125 يعني الجواب ديالنا صحيح دونك لو كوبل 20 15 et la solution du système. غير لا نبدا عليكم ديما فيريفيو هنا اكس ايكغيك اكس فيه 20 ايكغيك 15 دونك حنا لقينا لا سوليسيون ديال لو سيستيم. تا كيسيون 2 résoudre graphiquement le système اس يعني هنا قال لك résoudre graphiquement يعني خصنا نعرفوا لي ميثود كاملين. كيفاش غندير لهاد ريزودر غرافيكمون دونك تبعوا معايا غنردو بعدا هاد لو سيستيم. اذا هاد لو سيستيم اللي كان عندي اذا خص يخرج لنا لا ميم سوليسيون. هاد لو سيستيم اللي عندنا هنايا كنحاولوا نرجعوا ايكواسيون دو دروات. غندير اشنا ايكواسيون كنخلي ايكغيك نحول اكس لهنا كتولي موان اكس بلس 35 هنا ايكغيك غنمشي شويه بشويه باش ما ندوخكمش 3 ايكغيك غنحول 4 اكس غتولي موان 4 اكس بلس 125 غيبقى ليا ايكغيك ايكالا موان اكس بلس 35 ايكغيك ايكالا موان 4 اكس اذا كنقسم كلشي على 3 موان 4 sur 3 اكس بلس 125 sur 3 مزيان. ملي كنرد ليكواسيون هكا كنمشي نقلب نرسم لا دغوات دونك باش ما نطولش انا ديجا درت لا فيديو ديال لا ريزوليسيون غرافيك. اش كندير كنبدا بهاد ليكواسيون هادي نسميها مثلا دي غنمثل دي كناخذ دو بوين نعطي مثلا اكس 0 من عندي اكس نعطيه 0 شحال غيساوي ايكغيك غيساوي 35 ولكن هنا باش ما يخرجش لينا ارقام كبيره اذا من الافضل نعطي كاع الاكس نعطيه مثلا 15 ولا 10 نعطيه 15 الا كان موان 15 بلس 35 غتبقى ليا 20 واخا غادي ناخدو تدريجات وغنمشيو حتى نلقاو 15 20 اذا ما غاديش تكون عندي هنايا تقريبا غتكون هنا غناخد دو بوين لوطخ بوين مثلا ناخد 20 اكس ايكال 20 غتبقى ليا موان 20 بلس 35 هي 15 اذا 20 عاوتاني 15 غتكون فشي بلاصه هنا وغادي ترسمو لا دغوات دي ياك. غنجي عاوتاني لا دغوات دالتا لا ميم شوز غناخد دو بوين نعطي مثلا لاكس 0 غتبقى لي ايكغيك ايكال 125 sur 3 ولا نعطي الاكس باش ما يخرجوش لي عاوتاني ارقام كبيره واخا تقدروا تلقاو لو سيستيم اللي هو سامبل شويه على هذا. ناخذ مثلا نعطي الاكس مثلا 5 دونك موان 20 باقي نعطيه مثلا كاع نعطيه 20 غتولي عندي ناقص 80 زائد 125 هي 45 اذا غتعطيك ايكغيك ايكال 45 20 45 ناخذ ان اوتر بوين دي نعطيه مثلا 30 فوا 4 هي 120 موان 120 بلس 25 هي 5 وكنمشي نمثل واخا ما كنظنش غتلقاو هاد الارقام هادو انا حيت اعتمدت على لو سيستيم الاول داكشي علاش خرجوا ارقام كبيره غنحطو لو سيستيم وديك الساعه نرسمو لا دغوات ولو بوين فاش غادي يتلاقاو غادي يكون هو لو كوبل ديال لا سوليسيون وخص يخرج لك لو ميم كوبل اللي خرج لنا في لا سوليسيون
الجبريك. اذا هكا كنتعاملوا لا ريزوليسيون غرافيك. رسموا لي دغوات، خذوا دو بوين، رسموا لي دغوات، وهذيك النقطه فاش كيتلاقاو هي حل النظمه، هي لا سوليسيون ديال لو سيستيم. غنمشي لو بروبليم اللي كيلقاو فيه لي زيليف بزاف المشكل. الله يرضي عليكم قراو شويه بشويه. قال لك pour une excursion, la contribution des adultes est fixée à 200 dirhams et celle des enfants à 150 dirhams. واحد رحله ولا واحد نزهه، المساهمات ديال البالغين 200 درهم وديال الاطفال هما 150 درهم. اذا هنا كنتخايل انا كاين معاهم، يعني باش نقدر نحل لو بروبليم. لو نومبر توتال دو سيت اكسكورسيون اي 35، يعني العدد ديال الافراد هو 35 مخلطين. اذا اول حاجه غنديرو سوا اكس le nombre des adultes et y le nombre d'enfants. اشنو قالوا لي لا سوم هو 35، يعني ليكواسيون الاولى الا جمعت هاد الاطفال مع هاد البالغين غادي يعطينا 35. ها ليكواسيون الاولى. عاد كنشوف الفلوس. هاد الاطفال شحال كيخلصوا 150، يعني الا كانوا طفلين غنضرب جوج في 150، كانوا ثلاثه في 150. حنا ما عرفناش، عطيناهم اكس، اذا غنضربوا اكس في 150 هي 150 اكس. إيكغيك شحال كيخلصوا 200 درهم، شحال هما إيكغيك؟ إذا غنضربهم في 200، يعني على حساب لو نومبر ديالهم. شحال جبنا ديال الفلوس؟ هنا تجمعات 6000، دونك 6250 درهم. انا حطيت لو سيستيم غير بشويه. ملي كنحط لو سيستيم كنشوفوا واش فعلا هو داك لو سيستيم اللي لقيت قبل، باش بلا ما نعاود ندير لا سوليوشن كنختار ديريكت الحلول. اشنو هو لو سيستيم اللي عندي في الاول؟ عندي اكس بلس، باش نعاونكم شويه، اكس بلس ايكغيك ايكال 35، وهنا ليكواسيون الثانيه 4 اكس بلس 3 ايكغيك est égal à 125. هاد ليكواسيون الاولى بحال هادي خصنا نقسمو باش نحصلو على هاديك. الا قسمنا غير هنا خصنا شويه نكونو نردو البال مزيان. بعض المرات علاش؟ حيت ملي جيت نقسم 150 على 4 عطاتني واحد العدد فيه لا فيرغول، ولكن كنشوف مزيان لو سيستيم كيبان لي كنت غير واحد القضيه نديرها، نقلب لي زانكوني، نعطي اكس لي زونفون ونعطي ايكغيك لي زادولت. علاش؟ باش نقلب هادو وغتعرفوا علاش. يعني 200 اكس وهنا ايكغيك، باش ملي نقسم اون ديفيز les membres de l'équation 1 l'équation 2 par 50, on obtient اش كيولي عندي؟ اذا قلنا ليكواسيون 2 اما الاولى ما نقيسهاش. الا قسمت 150 على 50 عطيني 3 ايكغيك. الا قسمت 200 حيت عندي الحق نقسم كيما كنضرب نقسم 200 sur 50 غتعطيني 4 ايكغيك، و 6250 غتعطيني 125. دابا واش خرجت لي هذيك ليكواسيون؟ لا خرجات، واخا هادو مقلوبين. واش هنا هنا 4 اكس، واخا هادو مقلوبين ماشي مشكل، يعني 4 اكس بلس 3 ايكغيك بلس 3 بحال 3 ايكغيك بلس 4 اكس. ملي كنقدر نخرج هادي مناش كنهني راسي باش ما نعاودش ندير الحل. اما حتى اللي خرجت لي هادي ومشى دار الحل راه صحيح، غير هو لعب على الوقت. دونك اش كنقولوا هنايا؟ كنقولوا دابخي لا كيسيون 1 d'après la question 1 le nombre des adultes. إذا عطيناهم شحال؟ عطيناهم لي زادولت، عطيناهم اكس، كنظن عطيناهم اكس، يعني شحال لقينا
ولا باردون عطيناهم إيكغيك. شحال لقينا في إيكغيك؟ لقينا فيها كنز كنظن، باقي إلا باقي عاقل، يعني لقينا فيهم كنز. شحال لقينا في إيكغيك في لا كيسيون الأولى؟ إي لو نومبر دي زونفون، le nombre d'enfants est 20. حيت الإكس لقينا فيه 20. هنا كنكونوا دغيا جاوبنا على لا كيسيون ديال لو بروبليم. L'exercice 3 ديال لي فيكتور et translation اللي عليه 3 points. ABCD est un rectangle مستطيل de centre et يعني le point d'intersection du diagonale. I' et C', les images respectives de A et C par la translation AB. الله يرضي عليكم ملي تشوفوا la translation AB هكا هي qui transforme A en B، يعني qui transforme A en B. l'image I' هو l'image de A. إذا أول حاجة كنديرها I AB، يعني حتى I' خصها تمشي هاك، ما خصكش حتى ديرها في هاد الجهة، يعني لو سونس من A ل B غادي لليمين، I' حتى هي تمشي، يعني بحال إلا كندير لو باراليلوغرام. دونك غنعبر اي بي، غنجي نحط هنايا وندير لاخ هنا، غنجي عاوتاني نعبر هادي ونجي نحط هنا وندير هنايا لو بوان اي بريم. دونك هنا غادي تكون اي بريم، وحتى الا رسمتو لو فيكتور اي بريم غتلقاه مع ا بي كيكونوا باراليلوغرام. سي بريم سيميتريك image de C par la translation AB. Donc la même translation AB C' حتى هي غادي تمشي هكا. إذا غادي نعبر AB غنجي نعبر C وندير واحد القوس هنا، كنعبر عاوتاني AC ونحط في B باش نكمل لو باراليلوغرام. دونك هنا غادي تكون C'. ماشي ضروري نرسم لو فيكتور، خص غير لو بوان يتحط بلاصتو. الا ما كانوش باراليل عرف راسك راه غلط. ليماج سوا سي بريم ليماج دو سي ولا اي بريم ولا ليماج دو بي بخا لا ترانسلاسيون ا بي خص يكونوا باراليل ا بي. لا كيسيون 2 ديتيرميني، ماشي قال لي كونستروير، فرقوا بين لي كيسيون. حدد لي شنو هي ليماج دو ا باغ لا ترانسلاسيون ا بي. اشنا هي ليماج دو ا؟ ليماج هنا ملي كنقول ترانسلاسيون كي ترانسفورم ا اون بي، يعني ليماج ديال ا هي بي. دونك ليماج دو ا، l'image de A par la translation qui transforme A en B et le point B. L'image ديال مثلا la translation CD كنقولوا l'image ديال C هي D، يعني هذه باينة. La question 3 déterminer l'image du triangle ADC. La question 3 الله يرضي عليكم باش نلقاو ليماج. دونك هاد لا كيسيون 2 قلنا ليماج du triangle شنو التريونغل هذا؟ A B ADC par la translation AB. et كيفاش كنلقاها؟ كنبدا ب A. شنو هي ليماج ديال A؟ هي B. ليماج ديال D هي C، حيت A B و D C متساويين، يعني كيما مشات A ل B كتمشي D ل C. و ليماج ديال C هي C'، يعني عاوتاني C كتساوي A B. دونك ليماج دو تريونغل ADC et BCC'. هذا هو ليماج ديالو. يعني بكل سهولة la question 4 montrer que les points B et C' sont alignés. Pourquoi les points B, C, B et هادو pourquoi ils sont alignés؟ وقبل ما نبدا نكتب هاد لي بوين شنو هما؟ B هي ليماج دو A et l'image de E, C' l'image de C. Comme les points A et C sont alignés, la translation conserve l'alignement des points
Donc B et prime, C prime sont alignés. هكا كنجاوبو. بغيت هادو alignés هما l'image ديال هادو وملي هادو alignés حتى هادو غيكونوا alignés. Donc on a B et prime, C prime, B ما كنسقهمش باش ما نهضرش على التريونغل sont les images de A et les images respectives de A et C par la translation AB. نفس الإزاحة جريت هذا ودفعت هذا. Comme la translation conserve تحافظ على استقامية النقاط conserve l'alignement des points, alors B et prime et C prime sont alignés. Donc هنا كنكون جاوبت على l'exercice ديال les vecteurs et translation. غنمشي l'exercice 4 ديال le repère dans le plan et l'équation d'une droite. وهذا l'exercice تاعو عليه 5 points. La question 1, déterminer les coordonnées de AC. Les coordonnées de AC اشنا هما؟ Donc la question 1, AC, donc XC, donc c'est mieux نكتبو ديما la propriété moins XA وما عندكمش الحق ديروا XA ممكن نبداو بهذا YC moins YA. Donc AC XC ونردو البال مزيان باش ما نغلطوش moins 2 moins 4 هي plus 4 حيت moins مع moins YC 4 moins 0 نديرها ونعاودها باش ما نغلطش. donc AC donc خسرت جوج ربحت 4 يعني ربحت جوج هنا 4 moins 0 هي 4. هذه لا ديستانس لي كوردوني دو AC. ما كنديروش هنا ايتيكال الله يرضي عليكم هنا الإحداثيات ماشي كيساوي هادوك الإحداثيات ديالها. La question 2, vérifier que AC égale à 2. De la question 2 كنحسبوا la distance AC. La distance AC كتساوي الغاسين كاري XC moins XA. donc ما حد درنا لو فيكتور راه غناخدو غير هادو 2 او كاري بلس 4 او كاري. الا ما كناش حسبنا لي كوردوني قبل راه كنعاودو نديرو كلشي ايتيغال غاسين 2 4 بلس 16 هي غاسين 2 20 وكنفرقها هي غاسين 2 4 فوا غاسين 2 5 غاسين 2 4 هي 2 غاسين 2 5 وهذا هو المطلوب مني. الا ما خرجتش لك داكشي اللي طالبين يعني راه لي كوردوني هنايا غلطتي فيهم اولا غلطتي هنا حيت دابا اللي كاين 4 2 على بويسونس 2 كيدير فيها 8 وهنا كيمشي لي كلشي. لا كيسيون 3 vérifier que l'équation réduite de la droite BC est. غننسى انا ديك ليكواسيون غنمشي نحدد ليكواسيون من الاول. دونك لا كيسيون بصح هنا لا كيسيون 3 l'équation de AC. donc ملي كنهضروا على لا droite BC يعني كنقصدوا كيدوز من لو بوين بي لو بوين سي يعني غنخدموا بهاد لي بوين هادي y égale à mx plus b. on a m est égal كنديرو YB moins YC ولا YC moins YB غير اللي بدينا بها هنا كنبداو بها لتحت XB moins XC est égal YB 0 moins 4 ردوا البال راه كنبداو بلا لوردون يعني 0 moins 4 XC 6 XB moins 2 هي بلس 2 كتعطينا moins 4 0 ناقص 4 هي ناقص 4 ما ربحتي والو خسرتي 4 sur 8 كنقسم على 4 الفوق و 4 لتحت هي moins 1 sur 4. واول حاجه كنمشي نشوف ديك ليكواسيون باردون moins 1 sur 2 حيت قسمنا على 4 كنشوف حيت ليكواسيون اللي طالبين هما شنو هي y égale à moins 1 sur 2x plus 3
إلا حسبتي ام وما خرجتش لك موان 1 sur 2 عاود راه غلطتي، حيت خص تخرج لينا لو كويفيسيون ام هو موان 1 sur 2. انا دابا كون ما كانتش هاد ليكواسيون طليت عليها ما غاديش نرد البال ديك 4 اللي غلطت فيها، غادي نكمل ليكواسيون. هنا خصنا نلقاو بي كوم ناخدو بي ولا سي، حيت بجوجهم كاينين. اذا كنشوف اللي ساهله هادي فيها موان هادي 0.6 يعني بي حسن. بي appartient à la droite BC donc اذا حيت دابا ليكواسيون اللي عندنا شنو هي y ايكال موان 1 sur 2x بلس بي. خصني دابا غير نلقى بي، غنعوضو y c y b est égal à moins 1 sur 2 xb plus p. غنعوضو y b ب 0 moins 1 sur 2 fois xb هي 6 plus p moins 1 fois 6 هي 6 sur 2 هي moins 3. إلا جبتها لهنا غتولي 3 إيكال بي. الله يرضي عليكم راه ماشي مشكل تخلي بي على اليمين باش ما تغلطش، حيت دابا كيجي بي كيتلف كلشي وكيغلط في شي سين. دونك بي إيكال 3. الوغ كنرجع دابا لا دروات بي سي وكنعوض ليكواسيون ملي لقيت موان 1 sur 2x plus 3 وكنشوف واش هي اللي طالبين. هي خرجت لك هنا 4 ولا 5 انت غلطتي، خصك تعاود تفيريفي بي. La question 4. Les coordonnées de K milieu de AC. Milieu de AC. Donc, je on a xk est égal xa plus x sur 2. ماشي moins. Là, عليكم ردوا البال. xa moins 4 plus moins 2 كاين اللي كيحط كلشي مزيان كيغلط غير في الحساب، وهذا الشيء ما خصوش يكون. خسرتي 4 وخسرتي 2 يعني خسرتي 6 sur 2. 6 على 2 هي 3 وناقص هي موان 3 اي y هي ya plus yc sur 2. ya هي 0 yc هي 4 sur 2. Donc est égal à 4 sur 2 égal à 2. دائما انا كنفضل نفيريفي بحال هادشي ديال لي كوردوني، نقدر تغلط في شي حاجه. دونك x a x c moins 4 moins 2 هي هذيك y a y c 0 و 4 0 plus 4 هي 2. دونك ردوا البال ما تقلبوهمش لي كوردوني دو كا. دونك x k هي moins 3 و y k هي 2. هذا y k وهذا x k. هادو هما لي كوردوني ديالك، كنزيدهم مع هادو باش كنحتاجهم حتى هما. moins 3 2 مزيان. غنمشي لا كيسيون 5. La question 5, détermine l'équation réduite de la droite delta passant par A et parallèle à BC. الله يرضي عليكم. أول حاجة نديرها قالوا لي الدلتا باراليل باش غير نعرف اش كندير. باراليل à BC هادي غتنفعني. باراليل à BC عندهم لو ميم كويفيسيون ديريكتور، يعني M ديال AB هو ديال BC هو M ديال الدلتا. وقالوا لنا droite delta passe par le point A، يعني A appartient à delta، حيت الدلتا ما عندناش لي بوين اللي كاينين فيه. اذا انت الا بغيت ندير ديك ام كاين اللي كيدير y a موان y b، لا ما عندكش الحق حيت الدلتا ما قالوش لنا هاد لي بوين كاينين في الدلتا. كي لو بوين ا هما اللي قالوا لنا فقط. اذا خصنا نخدموا بهذا الباراليليزم. اشنو غادي نقولوا؟ ليكواسيون ديال الدلتا راه هي y ايكالا غنسميها ام بريم باش ما تخلطش ليا مع ديك ام بلس بي بريم. اشنو كندير؟ اون ا delta كنقولها parallèle à BC donc M' égale à le coefficient directeur de la droite BC. إذا لقينا في la question 3 l'équation ديال la droite BC هي le coefficient ديالها هي moins 1 sur 2. كتبقى تركز مع التمرين كامل حيت كاين دابا اللي كيقول لك لو بوان كا كاع ما كاين. ها هي لي كوردوني ديالها. دابا لقيت M'، غنمشي نعوض هنايا. دونك كتولي عندنا لا droite دلتا y ايكال moins 1 sur 2x plus p'. خصني دابا غير نلقى p'. كوم ما عنديش لو شوا خصني ناخذ لو بوين ا اللي قالوا لي كيدوز منها. ا
moins 4, 0 appartient à delta. Donc, YA égale à moins 1 sur 2 XA plus P'. نجي نعوض دابا YA ب0 moins 1 sur 2 fois XA هي moins 4 باش ما يتلقاش لي هذا plus P'. هنا moins fois moins هي plus 4 sur 2 هي 2 إلا جبتها لهنا غتولي moins 2 égale à P'. Alors, par conséquent, l'équation de la droite delta s'écrit sous la forme moins 1 sur 2x moins 2. C'est l'équation de la droite delta. Quand j'ai la question, détermine l'équation de la droite la question 6. Détermine l'équation réduite de la droite D, la médiatrice. La médiatrice, ما تمشيوش للامتحان تعرفوا شنو هو la médiatrice. La médiatrice de AC. إذا هنا ملي كنقولوا la médiatrice, la question 6 ياك 6 ملي كنقولوا D la médiatrice de AC يعني D perpendiculaire à AC. هذا شنو هو la médiatrice؟ كيدوز من الميليو كيكون بعدا perpendiculaire ودايز من الميليو. رسموه غير بيديكم راه باش ما كترسم الشكل كتبان لك شحال من حاجه غير بيديك ماشي ترسم دير لو غوبير. دابا انا دي ميدياتريس دو اسي يعني دايز من الوسط. شكون هو الميليو ديال اسي؟ رجعوا معايا لا كيسيون 4 لان ماشي ما كايناش شي حاجه كتعطى غير هكاك. هذيك لا كيسيون ديال ديتيرميني لي كوردوني يعني غنحتاجوها. لا كيسيون 4 قال لك كا ميليو دو اسي يعني هذيك كا هي الميليو ديال اسي وملي هو دايز من الميليو يعني كا appartient à D. صافي هادشي كافيني باش ندير ليكواسيون دو لا دروات دي. ها هو بيربونديكولير يعني غنضربو ام ديال اسي في ام ديال دلتا كيعطينا موانزه. هادي بروبريتي وملي نبغي نلقاو بي بريم عاد غنحتاجو كا. اذا غادي نجي ونكتب ليكواسيون بعدا ديال دي. دونك y ايكالا نسميه ام سكوند بلس بي سكوند. دونك on a on a واش بعدا لا عندنا ليكواسيون ريدويت دو droite AC. اذا ما عندناش ليكواسيون ريدويت دو droite AC يعني ام حيت بغينا غير الكويفيسيون ديال AC ما كاينش اللي خصنا نحسبو. on a delta d pardon perpendiculaire à AC. Donc M delta, le coefficient de delta, اللي هو M seconde, fois M AC égale à moins 1. ولكن المشكل خاصنا M AC حيت ماشي قالوا لينا هنا لا ميدياتريس دو بي سي باش نقولوا راه نخدموا بها ما عطاوهاش لينا. إذا غنمشيو نحسبوا كوم M de AC est égal. غنحسبوا حيت AC يعني دايز من A و C. YC moins YA 4 moins 0 sur xc moins 2 moins 4 هي plus 4 est égal à 4 sur هنا خسرت جوج ربحت 4 يعني غنربح جوج est égal à 2 يعني le coefficient de AC هي 2. donc m delta اللي سميناها m seconde fois 2 est égal à moins 1. d'où m seconde كنحلو ليكواسيون كنقسمو هنا على جوج وهنا على جوج تعطينا moins 1 sur 2. alors donc l'équation de la droite de la droite D هي y égale à moins 1 sur 2x plus p seconde. ok pardon. دابا غنمشي نحدد p seconde. p seconde عاوتاني قلنا شنو هو لو بوان اللي appartient la médiatrice يعني دايز من الميليو. donc K comme K les coordonnées ديالها هي moins 3 2 appartient à D. donc غتكون عندنا YK est égal à moins 1 sur 2 XK plus P seconde. كنعوضو les coordonnées de K 2 YK égale à moins 1 sur 2 fois 3 plus P seconde. هنا عندي شويه الخدمه حيت خصني ما عنديش شي حاجه فيها زيرو. اذا غنجي
داكشي باش الا كان واحد فيهم زيرو كيكون مزيان. 2 موان 3 sur 2 غنجيبها لهنا غتولي بلس 3 sur 2 ايكال بي سكوند. غنوحد المقام نضرب هنا في جوج هي 4 sur 2 plus 3 sur 2 égale à P seconde. Donc 4 plus 3, 7. Le dénominateur commande 2 égale à P seconde. Alors, par conséquent, la droite D, Y égale à moins 1 sur 2 X plus 7 sur 2. C'est l'équation réduite de la droite D. بقى لينا لا ديرنيير كيسيون اللي حتى هي كنلقاو فيها مشكل. نمشي لا ديرنيير كيسيون. لا ديرنيير كيسيون اللي كيكون فيها مشكل كاين دابا اللي كتقول ليه ديتيرمين لي كوردوني دو اف تيل كو سي اف ايكال ا سي ما كيعرفش اشنو غيدير. يعني كاين بعض المرات كيطرح لك سؤال هكا واللي كيقول لك بارالوغرام ماشي كيقول لك ديتيرمين لي كوردوني دو اف تيل كو ا بي مثلا اف سي ايتال بارالوغرام. كاين اللي ما كيعرفش اش كيدير كنرسم بارالوغرام بي دي ا بي اف سي. اش كاين هنا بي اف سي بارالوغرام هي ا بي كتساوي سي اف. ملي كتكون عندي هذه ديك الساعه داكشي اللي غندير هنا غنديرو هنا. اشنو كيعني لي فيكتور سون ايغو؟ هادشي كيعني ان لابسيس دو سي اف اللي هو اكس اف موان اكس سي كيساوي لابسيس دو ا سي اللي هو اكس سي موان اكس ا. او لوردوني ديال سي اف est égal à l'ordonnée de C moins l'ordonnée de A. وكنحل لي زيكواسيون راه كيكون عندي غير مجهول واحد. هنا اكس اف هي موان 3 موان اكس سي موان 2 مع موان غير ردو البلاد عليكم لي سين بلس 2 اكس سي هي موان 2 اكس ا. هنا طلبوا لينا لي كوردوني دو اف باردون. هنا اكس اف ما كايناش. انا كان اكس اف ما كايناش اعتبرتها بحال هكا اكس اف يعني غنخليها اكس اف. اكس ا موان 4 مع هاد موان هي بلس 4. اش كيولي عندي اكس اف ايتيغال موان 2 بلس 4. خسرت جوج ربحت 4 يعني غنربح جوج وهاد بلس 2 غنحولها لهنا غتولي موان 2 هي اكس اف ايغال 0. انا لقيت اكس اف غنلقى لي كوردوني اخر لوردوني دو اف اي اي اف Y F عاوتاني ما عرفتهاش. Y C هي 4 est égal à Y C 4 moins Y A هي 0. donc Y F est égal à 4. نحولو هاد موان 4 لهنا غتولي بلس 4. donc Y F égale à 8. alors les coordonnées de F sont 0 et 8. هكذا كنكونوا وصلنا النموذج الاول. نتمنى انكم استفدتوا ونتلاقاو فيديو اخر ان شاء الله.